Bonjour, comment ça va? Nous sommes dans le chapitre 2, ADN, information génétique et cycle cellulaire. Nous sommes dans l'activité 1, le karyotype. Dans cette activité aussi, on a deux objectifs. Aujourd'hui, on va voir quelle est la définition d'une anomalie chromosomique et on va voir quels sont les différents types d'anomalies. Définition d'une anomalie chromosomique. Une anomalie chromosomique est une modification dans le nombre de chromosomes إن كانوا كروموزوم أوتوزومال أو جونوزومال. أكيد الأوتوزومال هن كل الكروموزوم ما عدا الكروموزوم سكسويل، بينما الكروموزوم جونوزومال هن الجونوزوم، يعني هن الكروموزوم سكسويل إن كانوا إكس إكس عند الفمال أو إكس إيجريج عند المال، مثل ما شفنا بالفيديو اللي قبل. الكاريوتيب تبعه للمال، الكاريوتيب تبعه للفمال، والكروموزوم تبعولن. فإذا une anomalie est une modification dans le nombre de chromosomes. ممكن تكون هي تغيير أو لخبطة بالعدد تبع الكروموزوم ou dans la structure de chromosome، يعني بالفورم تبعه للكروموزوم، بتكوينته للكروموزوم. مثل ممكن يكون في عنا partie perdue، ممكن يكون في عنا partie ajoutée أو translocation اللي حنشوف شو هي. D'abord, quels sont les types d'anomalies? On a trois types d'anomalies: trisomie, monosomie, translocation. وحنشوف شو هن. trisomie. Trisomie من اسمها تري يعني هي 3. Donc c'est une modification de nombre. فإذا هي anomalie، هي عبارة عن modification de nombre. La trisomie c'est la présence d'un chromosome supplémentaire. فإذا لما نحكي عن trisomie يعني نحن عم نحكي عن وجود كروموزوم زيادة بقلب الكاريوتيب. نحن بنعرف إنه عادةً كل كروموزوم بيكون موجود sous forme d'une paire، يعني كروموزوم 1 بيكون في عنا موجود منه 2، كروموزوم 2 بيكون منه موجود 2، 3، 4، 5 إلى آخره. بالتريزومي بيكون واحد من هيدول الكروموزوم موجود ب3 كروموزوم محل 2 مثل ما شايفين هون. فإذا la trisomie c'est la présence d'un chromosome supplémentaire. في عنا exemple على trisomie autosomale وexemple على trisomie جونوزومال. الاكزامبل على تريزومي اوتوزومال هي اللي مثل اكيد بتعرفوها او سامعين فيها، هي لا تريزومي 21. فاذا قلنا تريزومي تري يعني 3، 21 يعني هو رقم الكروموزوم على الكروموزوم 21. فاذا الكروموزوم 21 موجود في منه 3 اكزامبلير مثل ما شايفين بالصورة. هيدا الكروموزوم 21 كرمال هيك سميناها تريزومي 21، وموجود في منه 3 كروموزوم محل 2، فكرمال هيك بنسميه تريزومي 21. هيدا التريزومي 21 كمان معروف باسم سندروم دو داون. فإذا لما تسمعوا سندروم دو داون يعني هو ذاته التريزومي 21 اللي بيتميز بوجود 3 كروموزوم 21 au lieu de 2. هلا مثل ما شفنا بالفورمولا كروموزوميك الطبيعيه عند المال وعند الفمال، قلنا عند المال هي 46,XY، والفورمولا كروموزوميك عند الفمال الطبيعيه هي 46,XX. فهون بدنا نشوف كيف بنكتب الفورمولا كروموزوميك بحاله التريزومي، وتحديدا على التريزومي 21. فاذا كيف نكتب الفورمولا كروموزوميك؟ اول شيء صاروا 47. هن بالاساس كان يعني النورمال عنده 46، بس بما انه زاد عنا كروموزوم فصار عددهم 47. هلا اذا بحال كانت فيميل فبنحط فيرجول اكس اكس فيرجول بلس 21 بلس 21 لانه نحن هون في عنا تريزومي على الكروموزوم 21. ونفس الشيء بس اذا كان بحال كان مال فهي 47 كمان لانه العدد زاد، فيرجول اكس ايجريج لانه هو بحاله المال مثل هذا الكاريوتيب اللي قدامنا هو لمال، فيرجول بلس 21. فاذا هيدي الفورمولا كروموزوميك لازم نعرف كثير منيح كيف نعملها.
هلأ هنشوف example d'une trisomie gonosomique مثل ما اتفقنا إنه جونوزوم يعني هن modification صايرة بالكروموزوم سكسويال إن كانوا بالإكس أو بالإيغريك. في عنا example على syndrome de Klinefelter. syndrome de Klinefelter هو بيتميز ببريزونس d'un chromosome X supplémentaire chez l'homme. فإذا هيدا هي موجود بس عند الأم الطبيعي عنده XY مثل ما بنعرف. السندروم دو كلينفلتر هو في عنده زياده اكس، يعني هيدا المال اللي بيتميز انه في عنده اكس ايجريك. فاكيد حنشوف الفورمولا كروموزوميك اللي له اللي هي 47 لانه كمان زادوا واحد، زادوا كروموزوم اكس، فاذا صاروا 47 كروموزوم ان توتال فيرجول اكس اكس ايجريك. فاذا هيدا السندروم هو موجود بس عند المال والفورمولا له 47 اكس اكس ايجريك. Maintenant, on va voir c'est quoi la monosomie. Monosomie, quand même, il y a une modification de nombre. C'est l'absence d'un chromosome autosomal ou gonosomal. فإذا المونوزومي هي عكس التريزومي. التريزومي في عنا زيادة كروموزوم، بينما المونوزومي هي في عنا ناقص كروموزوم، يعني في عنا كروموزوم ناقص. كمان نفس الشيء المونوزومي ممكن تكون اوتوزومال وممكن تكون جونوزومال. مونوزومي اوتوزومال بناخذ مثلا باغ اكزومبل المونوزومي 7. مونوزومي 7 هو الكروموزوم 7 بلا ما يكون في عندنا دو كروموزوم 7 بيكون في كروموزوم واحد 7. اكيد الفورمولا كروموزوميك له كيف بتكون؟ اول شيء هن بالناتورال هن 46 كروموزوم. بما انه نقص كروموزوم 7 فهن صاروا 45. اذا كانت بحاله مال فاذا بنحط 45 فيرجول اكس ايغريك لانه مال، وموان 7. ليه موان 7؟ لانه نحن عندنا كروموزوم نيميرو 7 ناقص فحطينا موان 7. واذا كانت عنده الفمل نفس الفكره 45 فيرجول اكس اكس لانه فمل فيرجول موان 7 لانه في عندنا كروموزوم 7 ناقص. إذا كانت المونوزومي جونوزومال يعني بالكروموزوم سكسويل في عنا سندروم بنسميه سندروم دو تارنر. هو الفورمولا كروموزوميك تبعيته هي 45 اكس وبنحط موان. اكيد هيدا السندروم هو بيصير بس عند الفمل. هيدي الفمل بلا ما يكون في عندها 2 اكس بيكون في عندها اكس واحد واكس ناقص. فبما انه اكس ناقص يعني التوتال هو صار 45 فيرجول عندها اكس واحد، وهيدي الشحطه الموا اللي بتدل انه في عندنا كروموزوم اكس ناقص. Maintenant, نجي للموديفيكاسيون دو ستركتور. فمثل ما شفنا التريزومي والمونوزومي هي موديفيكاسيون دو نومبر، يعني في عندنا كروموزوم زائد او كروموزوم ناقص. بينما هون حنحكي عن الموديفيكاسيون دو ستركتور، يعني مش بالنومبر مثل ما قلنا بتشكيله الكروموزوم. Il s'agit فإذا هي ممكن تكون absence d'une partie de chromosome. كيف يعني؟ يعني ممكن يكون في عنا جين ناقصين من هيدا الكروموزوم. ممكن تكون عبارة عن présence d'une partie supplémentaire de chromosome، يعني يكون بهذا الكروموزوم في عنا جين زايدين. والأهم هي ممكن تكون ترانسلوكاسيون. شو يعني ترانسلوكاسيون؟ يعني هي une partie de chromosome qui se trouve sur un autre chromosome. بحالة الترانسلوكاسيون هي انتقال، يعني ممكن أنا يكون في معي شقفة من كروموزوم قاعدة على كروموزوم تاني دون لو ميم كاريوتيب، أو ممكن يكون كروموزوم كامل قاعد على كروموزوم تاني. إذا بتلاحظوا معي بهيدا الكاريوتيب، هيدا الكاريوتيب هو كاريوتيب نورمال، فينا نعتبره نورمال لمال لانه اكس ايغريك. بس لاحظوا معي اكيد كل الكروموزوم هن موجودين سو فورم دو بير، بس لاحظوا معي بالكروموزوم 21 في عنا بير واحد. بس انتبهوا هون ما في شيء اعتبرها مونوزومي اتسرع بالحكم واعتبر انه انا تريزومي 21 موجود لحاله فاذا مونوزومي. لا، لازم ننتبه ونطلع كثير منيح بكل الكروموزوم، لانه اذا طلعنا كثير منيح لاحظوا معي بالكروموزوم 14 اذا بتلاحظوا هون في عنا كروموزوم، يعني في عنا شقفة هون قاعدة عليه. مين هي هيدي الشقفة اللي قاعدة عليه؟ هي الكروموزوم 21. فإذا الكروموزوم 21 منه مختفي. الكروموزوم 21 اللي عمله إنه راح منحد رفيقه من حد ال 21 اللي هون وقعد على الكروموزوم تبعه ال 14. فإذا أنا هون ما بعتبرها مونوزومي، مجرد ما شفت كروموزوم 21 لحاله بتطلع كتير منيح لأنه ممكن يكون هذا الكروموزوم الثاني قاعد على حيلا كروموزوم بقلب الكاريوتيب. طيب السؤال هون،
هون في عنا شيء لخبطة بالانفورماسيون جينيتيك، يعني في عنا شيء نقص بالانفورماسيون جينيتيك، في عنا شيء زيادة بالانفورماسيون جينيتيك، ولا الانفورماسيون جينيتيك هي conservée؟ الجواب هو إنه لا ماتيير بحالة الترانسلوكاسيون الانفورماسيون جينيتيك بيكونوا conservés يعني بيكونوا محفوظين، ليه؟ لأنه أنا بهيدي الحالة مثل مثلًا بالكاريوتيب اللي شايفينه قدامنا، أنا ما اختفى عندي كروموزوم، يعني ما في كروموزوم مختفي على الآخر مش موجود مثل بالكا تبعة المونوزومي، بالعكس أنا اللي صار كل اللي صار إنه هيدا الكروموزوم بلا ما يكون قاعد حدّر فيقه صار موجود على هيدا الكروموزوم 14 يعني ما في عندي نقص بالinformation génétique ما اختفى كروموزوم، الكروموزوم بس غيّر مطرحه، فلازم تعرفوا كتير منيح إنه بالtranslocation il y a conservation des informations génétiques الانفورماسيون جينيتيك بقيوا محفوظين بقي هيدا الشخص طبيعي لانه ما صار في عنده فقدان لكروموزوم بينما هيدا الكروموزوم او هالبارتي من الكروموزوم انشالت من مطرح وقعدت بمطرح الثاني اوكي au revoir